باهي، عسلامة يا شباب، مرحبا بكم في ال live info session هذه وين باش نحكيو على ال Microsoft Excel Collegiate Challenge ولا compétition Excel ل les étudiants حول العالم الكل، بما فيهم les étudiants توانسه. اول حاجه نحب نشجعكم juste تسكانيو ال QR code هذايا باش نعملوا WhatsApp group وين اللي يحبوا يشاركوا في ال compétition الكل ينجموا يدخلوا في ال WhatsApp group هذايا باش يبارتاجيو مع بعضهم معلومات مهمه، des liens، des playlists نتاع يوتيوب. وانا normalement باش نكون l'admin نتاع ال WhatsApp group هذايا ونحاول نبارتاجي معكم حاجات اخرين، خاطر séance واحدة برك en ligne ما تززيش. وانت زاد اللي تفرج في اليوتيوب، بربي سكاني ال QR code هذاك كان تحب تدخل في ال groupe. اليوم باش نحكيو على ال Microsoft Excel Collegiate Challenge وكل ما لازمك تعرفوا على ال compétition هذايا اللي تنجموا تلقاوها déjà على ال site web نتاعهم. mais الهدف من ال présentation هذه اني نشجعك ونموتيفيك باش تشارك في ال compétition هذه، على خاطر فما برشا des raisons اللي يخلي ال compétition هذه باهيه surtout للتوانسه. باهي، الحاجة الاولى، هذه هي ال outline نتاعنا اليوم، باش نحكيو على شنو هي ال MECC، كيفاش توصل you qualify لاس فيغاس باش تمشي تشارك في امريكا، كيفاش ال compétition تصير، شنو لازمك تعرف على ال Excel، شنو هما les fonctions اللي لازمك تستعملهم، كيفاش تستعمل ال Excel باش تشارك وباش تربح، كيفاش تعمل sign up، وكيفاش تبدا تشارك في ال compétition هذه بشوية بشويه. وبعد في الاخر عندنا Q&A. Donc اول حاجة نبداو بشكون ينجم يشارك. Donc كانك étudiant في تونس عمرك فوق 18، في العام الدراسي هذا من 2024 ل 2025 انت étudiant، que ce soit في licence، bachelor، master، PhD، تنجم تشارك. وال compétition بلوشي، ما تصرف حتى شيء، عكس des compétitions اخرين اللي تو تشوفوها. وراو تركيزنا اليوم على ال MECC، على ال Microsoft Excel Collegiate Challenge، جاية من college، وهذاك هو ال site web نتاعهم. مانيش نحكيو على ال MEWC اللي هي ال Microsoft Excel World Championship، هذه لل professionals وماهيش بلاش، تصرف 20 دولار على كل روندة، وال pass نتاع عام كامل 100 دولار، donc تتكلف فلوس، ومش هذا موضوعنا اليوم. Donc شنو هي ال MECC؟ هي ببساطة كيما تعرفوا ال e-sports، كانك عبد يڨيمي ولا طفل تڨيمي راك تعرف اللي فما حاجة اسمها e-sports، كيما les jeux vidéo اللي معروفين على الاخر، كيما الفيفا، ال Fortnite، ال League of Legends. كيف كيف ال Excel ولا عنده e-sport وين يجيو professionals ولا des étudiants يحاولوا they solve cases، they solve puzzles بال Excel، كيف مثلا عباد تلعب نقولوا احنا chess ولا كيما ال Rubik's Cube زاد مثلا، هذوكم des puzzles معروفين برشا وعباد تمشي تكومبيتي فيهم، فما مسابقات كبار يصيروا حول العالم. ال Excel ولا فيه compétition كيما هكا. به، donc فما two global Excel competitions وزوز منظمين من نفس المنظمة اللي هي ال FMWC، ال Financial Modeling World Cup، منظمين two competitions. ال MEWC اللي قلت لك هذيك مش باش نركزوا عليها، باش نركزوا على ال MECC اللي هي نتاعنا احنا، نتاع les étudiants. Donc علاش ال compétition هذه باهيه؟ De un، خاطرها beginner friendly، معناها ما تستحقش تكون طيارة نتاع Excel باش تبدا في ال Excel. Les compétitions هذوما عاملينهم خصيصا للتلامذه اللي يحبوا يطوروا في مهاراتهم في ال Excel، مش الهدف انه يجيبوا عباد باش تربح ولا تكومبيتي ولا شنو نجموا نعملوا بال Excel. هذيك عاملينها لل niveau اللي اكبر منا، لجماعة ال professionnels في ال MEWC. في ال MECC الهدف هو كونه انت تجي تشارك وتطور من مهاراتك في ال Excel باش تحاول تسولفي real life puzzles، ساعات حاجات نقولوا احنا حكايات خرافات ما عندهم حتى علاقة بالواقع، من الهدف انه تستعمل des fonctions في ال Excel، توري ال problem solving skills نتاعك، و pas forcément الناس الكل تحل نفس المشكلة بنفس الطريقه. كما قبل كنا عندنا نقولوا احنا les puzzles و les احنا الاسئلة اللي كنا نحلوهم في ال Python في ال lycée ولا بال Pascal. Donc it's like a coding algorithmic thinking challenge. علاش it's a big deal؟ خاطر ال compétition جديده، ماهيش قديمة برشا، عندها بدات من 2021 وسنة عامها الخامس، وماهيش معروفة برشا، ماهيش مشهورة برشا في العالم. 11000 participants، تقول انت هم برشا عباد، mais في الحقيقة فما كان 200 عبد يشاركوا كل شهر، وعلى فكرة 50 منهم يحطوا score صفر، معناتها يحل ال case و même pas يعمل حتى شيء ويسكر ويخرج. معناتها réellement فما maximum 150 عبد قاعد يشارك كل شهر وبالرسمي engagé و motivé. وكي نقول لك انا peut-être على 150 عبد كي يشاركوا فما 20 صحاح، فما 30 صحاح max max max. صحاح معناتها كلي بالرسمي مفتقين الدنيا مع بعضها، يعرفوا برشا حاجات، قاعدين يشالوشوا، قاعدين يتفرجوا في tutorials، قاعدين يترينيو presque كل جمعه. البقية c'est vraiment داخلين على الجو، يحب يتعلم حاجتين ثلاثة وبعد يجبد روحه، ماهوش l'objectif تاعو انه يوصل لل finale. باهي، فما حاجة اخرى، يقول لك اللي there isn't many nationalities. هذوما تلقى امريكان، استراليين، هنود، مدغشقر، فما بريطانيا. تقول انت بريطانيا السابعه، mais هذوكم جايين من 11000 participants. على 200 عبد يكومبيتي كل شهر فما انا برك من بريطانيا، الوحيد من بريطانيا اللي هي ranked السابعة معناتها من nombre نتاع ال sign ups، انا الوحيد اللي يشارك كل شهر. معناتها تونس عادي كان يساين ابي ويقولوا احنا 30 40 تلميذ في الشهر الجاي، c'est vraiment تونس تلقاها الخامسة في ال ranking نتاع قداش من participant وقداش من participant actif. Donc. ما فماش برشا عباد قاعدة تكومبيتي، فماش برشا nationalities، donc تونس facilement تنجم تلقاها ترانكي بطريقة رهيبه، و facilement كيما قلت لكم توصلوا لل demi-finale. باهي، حاجة اخرى باهيه في ال compétition اللي ال communauté باهيه على الاخر، معناتها العباد هذوما اللي جاوبوني على LinkedIn بعثت لهم ميساجات. هذايا جي الثالث، بعث له message: على سلامه، congratulations، جيت الثالث في ال MEWC اللي هي ال compétition الكبيرة نتاع ال Excel اللي نتاع ال professionals اللي كاسحه مش normal. قلت له على سلامه، انا باش نشارك اول مرة في ال FMWC هذايا، مش في ال MECC، في compétition اخرى، ما تدخلوش بعضكم، mais هذايا نفس الحكايه، المهم Excel. قال لي على سلامه احمد، ça fait plaisir، عايشك، هاو باش ننصحك تاتا تا، وبدا يجاوب في، وبعثت له message اخر وعاود جاوبني. هذه الثالث في العالم عام ناول، الثالث في العالم، معناتها احسن واحد presque. هذايا بيتر تشارل اللي يكتب في ال cases، معناتها هو اللي يحرر ويحضر في les compétitions. ماكش باش تفهم باش قاعد تغزر هنا، mais basically هذايا هو العبد اللي يحضر في ال compétitions. هو جا السابع عام ناول في ال compétition نتاع les professionnels، وهو اللي يكتب في ال cases. جاوبني زاد. معناتها تصور قداش العباد اللي قاعدة تشارك باهيين وقاعدين يتطوعوا وقاعدين يحبوا يعلموا العباد اللي هما متعلمين. وحط في بالك هذوما احسن عباد تستعمل Excel في العالم period، معناتها ماهوش العبد اللي تلقاه في هارفارد، ماهوش العبد اللي تلقاه يخدم في JP Morgan ولا في اكبر البنوك في العالم، c'est vraiment هذوما هما اكثر عباد يعرفوا يستعملوا ال Excel، okay، ويجاوبوا وينتراكتيو مع العباد اللي هي حاجة vraiment rare. donc كيفاش تمشي ولا كيفاش توصل l'Amérique؟ donc شنو هو ال timeline نتاعك؟ ال compétition تبدا في جانفي وتكمل في ديسمبر. هذه timeline من عام لعام، donc تبدا في جانفي توفى في ديسمبر. خليو الاسئلة بابي للاخر، اللي عنده سؤال خليه الكل للاخر. كان عندك سؤال قيدوا ولا اكتبوا في commentaire، طبعا نرجعوا نحكيو فيهم. donc السنة déjà بديت، déjà داخلين على الشهر الخامس، مازالوا 5 competitions، okay، 5 rounds. بنفسر لكم اكثر، تشوفوا فيها هذيا، فما جانفي، فما فيفري، فما مارس، فما افريل، ماي، juin، juillet، août، okay. الايامات اللي ملونين هذوكم يصيروا فيهم ال compétition. ال compétition عاملين هما ايامات معينين وين التلميذ باش ما يحصروكش بنهار معين ولا وقت معين، يعطيوك نقولوا احنا 4 ايام تختار فيهم النهار اللي يساعدك، الوقت اللي يساعدك، تنزل click، you download the case، تصب fichier Excel في ال PC نتاعك وتحلو وتبدا تسولفي. عندك maximum 30 minutes، لازمتك تعاود تابلودي ال fichier une fois كملت عمرت الاسئلة نتاعك. وطبعا نعمل لكم démonstration how that looks like، okay. donc basically شباب، كيف كيف peut-être هذه تظهر لكم شوية bizarre، mais حط في بالك اللي انت توا باش تركز على جوان، جويليا، اوت وسبتمبر. هذوما donc اربع compétitions مازالوا لك لازمتك تركز عليهم. donc من جانفي حتى الماي déjà هذوكم تعداو و déjà عملناهم، okay. كيفاش توصل لل demi-finale تاع امريكا؟ خاطر ماهيش سهله، ماهيش مضمونه للناس الكل، اما كان تخدم تلقى. donc الطريقة الاولى انك لازمتك تجي top 5 في واحدة من الروندات. donc كل شهر فما روندا، كان تجي top 5 في واحدة من الروندات automatiquement تترشح مش لل demi-finale اما الحاجة اسمها ال September round هذي، okay. نرجع، donc كان انت جيت top 5 في اي وحده من ال monthly round، كيف من هذايا مثلا، هذايا monthly round صارت في مارس وانا رانكيت العاشر كما ترى لهنا، ما ترشحتش. علاش؟ على خاطر هذوما فاتوني. اللي تشوف قدامهم check mark هذوكم déjà ترشحوا في الروندات اللي قبل. donc كي تترشح في الروندا اللي قبل وتعاود ترانكي مثلا الاول، الثاني، الثالث، ما تعاودش تاخذ invite، اما اللي ما ترشحوش قبل وعاودوا يشاركوا هذوكم اللي ياخذوا ال invite. donc هذا يترشح ما ياخذش invite، هذا ما ترشحش ياخذ ال invite. كان جبت انا هنا 1150، راني ترشحت، اما مازلت ما ترشحتش انا للروندا نتاع سبتمبر. donc انا باش مازلتش نكومبيتي في جوان، في جويليا، في اوت، في سبتمبر، على امل اني نترشح ل 27. donc في سبتمبر تنجم تشوف اللي فما قولوا احنا روندا اخرى، الروندا الاخيره، و une fois تكملها كان تترشح فيها هذيك وانت عمرك ما ترشحت، باش تمشي تكومبيتي في الروندا نتاع 27 سبتمبر. donc هذه لهنا الامور تتبدل شويه، هذه الروندا اللي بها الفايده، لهنا وين انت عندك chance réelle باش تمشي لاس فيغاس. donc une fois يوفيو ال rounds هذوما، ال monthly rounds اللي انت تحسبهم بالنسبة ليك يعني فرصة باش تترينا، باش تتعلم، باش تفهم ال compétition، باش تجرب تحس okay est-ce que انا نستريسي كي نخدم case live ولا لا. une fois براتيكيت بالباهي توصل ل 27 سبتمبر اللي هو نقولوا احنا ال battle الحاسمه. donc لهنا باش يعطيوك في بلاصة ما يعطيوك 4-5 ايام معناتها تختار فيهم النهار، باش يحصلوك بنهار معين. الناس الكل باش تكومبيتي فرد وقت، باش يعملوا two time slots، خاطر فما different time zones حول العالم. فما عباد ما يجيش انا نعمل compétition بوقتك انت مثلا تبدا من 3 نتاع الصباح، بوقت واحد امريكاني تبدا ال4 نتاع العشية. donc يعملوا two time slots. Two different cases، على خاطر على فكرة تنجم تغش في ال compétition هذيا، تنجم تعطي لصاحبك، يقولوا احنا يصب ال case في ال PC نتاعو، ما يعمل حتى شيء، هو juste يبعث لك ال fichier نتاع ال case وانت تسولفيه في ال PC نتاعك في عقلك، وبعد you download the case على ال PC نتاعك وتسولفيه، على خاطر déjà خذيت فكرة كيفاش يتحل ال case وتصبه في وقت record و boum تترشح. Et du coup باش ما تصيرش حتى غشه، الناس الكل تسولفي نفس ال case في نفس الوقت، حتى حد ما يعرف شنو ال case على شنو باش يكون، هكاك ما تصير حتى غشه. Donc 200 étudiants باش يترشحوا 27 سبتمبر، اللي انت تنجم تكون منهم. و facile الحكايه، نعاود نفكرك، راهو فما max 200 واحد déjà يكومبيتيو، OK؟ كل شهر max 200 واحد هكا هو، معناتها مضمونه اكثر من غادي الحكايه. ومنهم 50 même pas قاعدين يكومبيتيو، même pas قاعدين يشاركوا، يعملوا download و même pas يصبوا ال case نتاعهم، معناها 150 برك vraiment قاعدين يتعلموا في شوية cases. و facilement راهو بعد شهر شهرين خدمة تلقى روحك واصل top 50 كان مش top 20 ولا top 10، وذاك هو l'objectif. على فكرة تو نزيدو نحكيو اكثر، mais ما نطلعش في ال niveau برشا معاكم على خاطر مازالت جديده. انا ظهر لي حبيت 3 اشهر باش وصلت top 10، واللي هي حاجة باهيه، اما نطمح لما اكثر من هكا بالطبيعه. به كل 200 étudiants اللي باش يشاركوا في 27 سبتمبر، ال top 40 منهم هما اللي يمشيو لاس فيغاس. Donc لنا تكساح، donc ال top 40 لازمتك l'objectif نتاعك على كل 200 طالب اللي يشاركوا كل شهر، لازم انت توا تجي ال top 40 نتاعهم. كان تجي top 10 تاخذ scholarship، معناتها يخلصوا عليك ال travel وال accommodation كي باش تمشي لاس فيغاس. كانك في امريكاني باش يعطوك 850 دولار، كانك مش امريكاني كيف نحن توانسة d'accord باش تاخذ 1850 دولار max plafond. معناتها كان يجموا يخلصوا عليك اقل باش يخلصوا عليك اقل، mais maximum تاعك 1850 دولار. تنجم اصلا راهو ما يكفيوش، راهو هذوما باش تزيد من عندك possible. Mais اللي انا نعرفه اللي الفلوس ماهيش المشكله، المشكلة انه العباد تترشح، على خاطر نجموا ندبروا grants، نجموا ندبروا des sponsors، OK؟ فما برشا des sponsors نتصور في تونس مستعدين انه يعطيو الشباب توانسة فلوس باش يمشيو يشاركوا في ال compétition. وانا زاد influenceur، donc كان فما groupe نتاع توانسة يمشيو facilement نتصور نجموا ندبروا des sponsors يخلصوا لنا ماشية لامريكا باش نكومبيتيو في ال compétition هذه، surtout لو كان عندنا niveau باهي ونجموا نوصلوا لل finale، وهذاك هو l'objectif. خاطر تمشي تشارك في ال demi-finale وبعد ما تترشحش لل finale، ماهيش الجو مش غاديك بصراحه. الجو انك توصل تكون top 12. Donc ما حكيتش على ال demi-finale خاطر ما عنديش slide هنا، اما باش نلخص لكم. Une fois توصل تكون من ال top 40، OK، فما 24 بلاصة اخرى تستنى في عباد اخرين باش يوصلوا لل demi-finale، خاطر في ال demi-finale فما 64 تلميذ باش يشاركوا في لاس فيغاس، اللي هي باش تصير النهار هذا سبحان le 1 2 3. هذوما ال demi-finale وال finale نتاع ال MECC ونتاع ال MEWC، معناتها les professionnels والتلامذه باش يتلموا فرد بلاصه، فرد arena، فرد اوتيل، فرد لاس فيغاس، الكل مع بعضها، باش تشوف الناس الكل، باش تحضر des formations، باش تحضر وتسمع speeches، معناتها expérience اسطورية peut-être بالنسبة لاي تلميذ في العالم، surtout كان تقرا analyse de données ولا finance ولا تستعمل برشا ال Excel. Donc برسمي فرصة باهيه على الاخر. و en parallèle de tout ça باش تشارك في ال demi-finale مع اربع الكل في الكل فما 64 تلميذ، وكان تترشح وتوصل top 12 توصل لل finale. Donc باش توصل لل finale لازمك تكون top 12 على 64 تلميذ. هذايا نهارة le premier و 2 و 3. Donc ال finale شو يكون le 3، وكان انت توصل top 12 باش تشارك في ال finale. Donc لازمتك من الاخر you aim to be top 12 consistently throughout the competition باش تكون انسان vraiment عنده chance كبيرة انه يوصل لل finale. هذيا في ال individuel. على فكرة من قبيلة نحكي على ال individuel، فما زاده partie نتاع équipe ات. l'équipe ات لازم يكونوا فرد fac. Donc لهنا انا الحق ما لقيتش فرصة باهيه في ال fac اللي نقرا فيها، خاطر les étudiants ماهمش طموحين برشا. وعلى فكرة كما قلت لك انا البريطاني الوحيد اللي شارك في من بريطانيا الكل، بريطانيا الوحيد يا ابو قلب. اغلبية العباد اللي تشارك من امريكا، من مدغشقر، من استراليا، المانيا، mais اكثر l'équipe ات اللي قاعدين يشاركوا consistently équipe ات نحكي امريكان ومدغشقر، امريكان مدغشقر. يمكن مشاكل تاع فيزا، يمكن marketing خير في البلدان هذوكم، الله اعلم، mais vraiment هذوما جوز بلدان اللي معروفين نتاع équipe ات، امريكا مدغشقر. علاش لا نزيدوا تونس؟ Vraiment نجموا نزيدوا تونس. Mais لهنا شنو هو ال désavantage؟ اللي لازمتك تكون équipe الكلها فرد fac، ماهيش فرد بلاد، mais vraiment فرد fac. نفس ال fac هذوكم باش يكون عندهم score mensuel. معناتها مثلا انا نقرا في ال TBS وعندي صاحبي يقرا في ال TBS، انا في ال monthly round مثلا خلينا نقولوا لهنا هو جبت 1100، كل 1100 باش تتحسب لل TBS، وهو يجيب 1000، 1100 مع 1000 2100. Donc انا باش تلقى مثلا اسم ال TBS لهنا في ال 2100 à peu près باش تلقى علم تونس، تونس، تونسيا، لهنا تلقى TBS 2100. Qualified ليه؟ على خاطر هذوما جاو قبلنا. Donc ال qualification مانيش فاهمها بالباهي في ال Teams، خاطر ما لوجتش عليها، خاطر ما عملتش، ما نجمتش نعمل équipe في ال fac نتاعي. اما كانك intéressé وعندك صحاب intéressés من نفس ال fac، please do it. هاكا في ال WhatsApp group نجموا اصلا نعرفوا كل واحد من انا fac، وكان فما زوز ثلاثه. على فكرة l'équipe لازم نظهر لي فيها ثلاثه، مش اربعه، مش زوز، ثلاثة بالضبط، ثلاثه. Donc كان فما ثلاثة étudiants من نفس ال fac ويحبوا يكومبيتيو، عندكم زاده chance كبيرة على الاخر. وظهر لي compétition ب équipe اسهل لو كان ال communication بيناتكم تكون خير، ولو كان vraiment كالعادة معناها حاطين في قلبكم وتحبوا تترشحوا وتحبوا توصلوا. ال time frame راهي صغرونا، 5 اشهر باش تتعلم برشا حاجات، mais كان تحط في قلبك، surtout توا صيف، راه نتصورك متفاضي، you can do it. كيفاش تشارك؟ Donc هذا ال lien نتاع ال sign up. فما زاد lien اخر اللي هو هذايا mecc.college sign up. تو نبعث لكم بعد في ال WhatsApp group، مش لازم تو تمشي تكتبوا كل، juste تبعني، افهم شنو قاعد شنو يصير بالضبط، وبعد هذا الكل تو يصير في ال WhatsApp group بشوية بشويه. Donc تحل ال portal باش تظهر لك حاجة كيف من هك. لهنا عندك ال cases اللي تنجم تصبهم، لهنا باش تعمل download ال case نتاع ال monthly rounds. Une fois تنزل clic، ال timer يبدا، عندك 30 minutes باش تعاود تابلوديه. Donc انت تنزل clic، يتصب في ال PC نتاعك، تحلو، تبدا تسولفي في الاسئلة نتاعك، ومن بعد تعاود تصبو. تو نوريكم exemple كيفاش تصير الحكاية بالضبط. Donc ال case كيفاش يصير ولا كيفاش تشارك في ال compétition؟ كل case 30 minutes عندك كلهم. كانش في ال finale ظهر لي تتبدل، تولي 40 دقيقة في بلاصة 30 minutes، باش يكبسوهم اكثر، يعطيهم challenge اكثر من العاده. وفما زوز انواع نتاع كومبيتيسيونات: فما junior varsity، زادوها جديدة هذه السنة بالذات، وفما ال varsity. ال varsity هذه اللي حشتنا بها، هذه اللي توصلك لل demi-finale. ال junior varsity عاملينها juste العباد اللي اول مرة يستعملوا Excel، juste باش يعلموهم ال basic functions، الحاجات ال simples على الاخر. Donc انت ماذا بيك تركز على ال varsity. ال varsity اكسح، ال junior varsity سهلة على الاخر، وكانك عابد اول مرة باش يبدا ال compétition لازم لك تركز على ال junior varsity examples، تخدمهم برشا برشا برشا. Une fois تحس روحك مرتاح فيهم تتعدى لل varsity، خاطر ال varsity niveau avancé اكثر. Donc كيما قلت لكم، باش تصب ال case، timer يبدا، بعد une fois تكمل تسبميتيها في ال ExPrep، هذيك ال portal ولا ال site web. وكان تصب مخر بدقيقة تبدا تاخذ des pénalités. Donc ال score نتاعك باش يكون 1250. نعرفش كي نجم نعطيكم exemple فيسع فيسع باش تشوفوا exemple نتاع ال score كيفاش يتحسب. باهي، هذايا زدتها من عندي، راه normalement ما تتحطش، c'est juste انا عملت fonction لهنا اللي تعاوني نحسب ال score نتاعي. باهي، donc score ي تحسب على 1250. Donc كل فما 7 levels، سبعة نيفوات: level 1، level 2، level 3، level 4، ويعطيك قداش صعيبه. Donc ال easy راهي easy، c'est vraiment fonction كعبه برك تابليكيها تلقى الحل نتاعك. Level 5 hard، donc لازمتها شوية تكسير راس، medium hard، و 7 very hard. هذوما اصعب les questions اللي تلقاهم. تدريجيا niveau يمشي ويكسيح، donc niveau 1 يبدا اسهل واحد، و niveau 7 normalement اصعب واحد. وفما ال bonus questions اللي يبداو على 250 points، كيما تنجم تقرا هنا السومه نتاعهم 250. Donc ال score نتاعك باش يتمثل من 2000 points من نيفوات de 1 à 7، و 250 points على les bonus، 5 bonus questions يعطيوك 250 points. Donc هذه juste باش تعطيك نقولوا احنا فكرة على البوانيت كيفاش يتحسبوا. ميرسي على ال commentaire. Oh Benjamin, hi, what are you doing here؟ Thanks for joining by the way. على فكرة الطفل اللي تو حط commentaire هو اللي ربح ال compétition عام اول، ما نعرفش كيفاش سمع بال webinar هذايا، but thank you for joining Benjamin. المهم what do the cases look like؟ Real world brain teasers. به اجا نحكيو على ال cases شنو هو فيهم. انا وريتكم ال interface، تحسها intimidating شويه، عندك الحق. انا بيدي تشليت كي شفت ال compétition، surtout كي تشوف العباد اللي واصلين لل finale كيفاش يخدموا، معناتها مهابل. Donc généralement باش تلقى كل cases نتاع analyse de données، عندك des tableaux فيهم data، فيهم order number مثلا، فيهم ال date، فيهم ال order time، فيهم ال order ticket، ولازمك تخدم بال data هذيا باش تلقى اجوبه. مثلا يجم يقول لك ال order 1800 هذيا في انا نهار صارت، يعني شنو هو النهار اللي، bon الايامات في الكل كيف كيف، نقولوا شنو هو ال order time تاع 1800، فهمت؟ Donc انت كان مثلا عندك liste طويلة نتاع 5000 order، تقعدش تبدا تلوج 1800، فما fonction تستعملها تخرج لك ال 1800. اما الفازة شنو؟ تو انت تنجم تعملها الكعبة برك، mais الاسئلة يبداو de façon اللي يقول لك، ما يقولكش تاع 1800 برك، ما يقول لك اعطيني نتاع ال row 25، 27، 8، 9. Donc انت لازمك تصنع fonction اللي تعطيك ال réponse نتاع هذوما الكل. Donc هذا هو ال challenge الحقاني في ال compétition، c'est pas انك تلقى réponse تاع حاجة برك، mais انك تصنع formule اللي تلقى réponse. les questions الكل. OK، donc هذه هي الكسوحيه. Donc باش تلقى généralement business simulations، supply chain logistics، حاجة كيف من هكا، finance and cost optimization، adventure puzzle stories، maps. معناها هذا مثلا map نتاع بريطانيا عاملين منها case Excel. هذوما هما الحاجات اللي تنجم تتصورهم. على فكره، هذيا تلقاها في ال MEWC اكثر من ال MECC، معناها في الحاجة l'avancée les professionnels، كل ما هو maps، كل ما هو حاجات كي هكا، mais you still expect them. Donc حط في بالك الحاجة هذه. هذوما راهم حاجات راهو تتعلمهم بشوية بشويه، توالف بهم. من الاول يظهروا لك bizarre، من بعد يوليو ساهلين. Les fonctions اللي باش تستعملهم في الحاجة هذيا، انا تعلمتهم les fonctions هذوما الكل تشوفهم في l'écran راهو سنه. تعلمت ال XLOOKUP سنه، تعلمت ال index سنه، تعلمت الماتش سنه، تعلمت ال filter سنه، ال if، ال let، ال lambda، TEXTSPLIT، ال SUMIFS، كلهم تعلمتهم سنه. ما كنت نستعمل ولا واحدة فيهم، تعلمتهم في ظرف 3 اشهر. وانت زاد كيف نجم تتعلمهم، même حتى اسرع مني، على خاطر باش نعمل ال communauté اللي نحكي عليها على الواتساب. Donc كان انسان ما عنده حتى فكرة على les fonctions هذوما، ما تخافش، انا بيدي كنت كيفك، و facile ماسيل انك تتعلمهم. علاش؟ على خاطر فما tutorial. اوبا، هذايا وين ال communauté صاحبي بالرسمي تبدع، انه عندك واحد كيف من هذايا اللي هو ظهر لي جي الثالث ولا الرابع في ال compétition internationale في الكبيرة نتاع ال professionals، وهذا واحد بريطاني زاد عامل نقولوا احنا ال UK chapter اللي هي بال compétition في بريطانيا، وهذا هو ال founder بيدو يعمل في tutorials ويفسر لك كيفاش تسولفي ال cases. معناتها حاجة طيارة على الاخر وعبد تحفون على الاخر، وتحسوا في طيارة برجولية امريكاني تحفون. هذا بالرسمي به على الاخر، نقولوا احنا ال founder، وهو اللي ليه بكل شيء، وهو اللي بدا ال compétition هذا. Donc هو عامل tutorials يفسر لك كيفاش تخدم، وفما الاول والثاني والثالث عاملين tutorials يفسروا لك كيفاش تخدم. معناها فما برشا عباد تهبط في tutorials يفسروا لك كيفاش يخموا، كيفاش يسولفيو في ال cases. معناتها vraiment فما برشا support من العباد، وكي تبعث لهم message يجاوبوك، وكي تهبط لهم commentaire تسالهم سؤال يجاوبوك. معناتها تنجم facilement تلقى المعلومه، وهذه راهي حاجة rare على الاخر في ال professional world. برشا عباد تكنترك، ما تجاوبكش، تحقرك، mais ال communauté باهيه على الاخر لدرجة انه اي عبد تساله يجاوبك، معناتها وهي حاجة بالرسمي spéciale. به، توا باش نعمل لكم live demo نتاع كيفاش تسولفي case. Donc هنا باش نعطيك exemple نتاع كيفاش تحل quelques questions يجمو يجيوك. OK، donc خلينا نقولوا هذيا ال junior varsity، هذيا السهله. OK، نجي نحيو هذايا، نعملو full screen mode. خلينا نغزروا لوحده من الاسئله. هذه كما قلت لكم راهي الحاجة السهله. Donc مثلا في ال level easy يقول لي: what is the greatest number that appears in each encrypted message؟ كما تشوف فما برشا كلام، اما انا généralement نركز مع ال partie en bold اللي هي السؤال. Donc يقول لي انهي اكبر nombre. Donc ال messages هما هذوما الكل من الواحد حتى ل 87. Donc انا نجي لهنا نعمل max، نشد هذايا ونعمل control shift و right arrow، تعطيني ال résultat تطلع صحيح. نعمل control C باش نكوبي، وبعد نهبط اللوطه ب shortcut control down arrow، وبعد نعمل control shift up arrow ونعمل control V، boum، كوبيت نفس ال fonction على ال arrows الكل باش تخرج لي ال max نتاع كل message. معناتها خذيت ال max نتاع نقولوا احنا ال array هذايا الكل. OK، donc هذاك اش عملت بال fonction، وتخرج لي ال réponse صحيح. عملتها في seconde الحكايه، معناها très très rapide خاطر السؤال ساهل. كيف كيف هنا، شنو هي ال somme نتاع les nombres هذوما؟ تو مثلا شنو نوريك حاجه. Donc ال logique انه نشد هنا نعمل ال somme نتاع ال array هذايا الكل، voilà، réponse صحيح. ما كانش نشد نجاوب على نستعمل ال fonction هذيا على les réponses الكل، شو باش تطلع؟ فما حكاية intéressante، فما واحد غالطين. علاش؟ على خاطر ساعات يحصلوك. كيفاش؟ كان انا نغزر شنو هو highlighté هنا بالضبط، نلقى اللي les points هذوما didn't get highlighted، على خاطر هذه حاجة في ال Excel انه انا supposé نهايلايتي من واحد حتى ل 87، اما ما هايلايتي لي كان اخر case اللي هي هذيا. Donc هذوما الكل ما حسبتهمش انا في ال rows اللي من بعد. Donc انا شنو نعمل؟ نمشي نقولوا احنا لهنا 88، نجم نبدلها بطريقة ذكيه، نشوف هذايا قداش CO. Donc نحط هنا في بلاصة BW نحط CO. Donc هاكا هايلايتيت كل شيء. نعمل هكا، نعمل copier، نهبط اللوطه، boum، كل شيء صحيح. هذا exemple سهل على الاخر على فكرة نعمل فيه توا، وكان انت يظهر لك صعيب عادي، كان عمرك ما استعملت ال Excel. وراو هذا انا شنو نعرف بعد قول احنا 3 اشهر pratique، وهذا بالنسبة للعبد بعد 3 اشهر pratique يتسمى سهل. والسؤال الاخر مثلا looking a little close more what little looking a little more closely at the messages، how many characters are in each message including breaks between words؟ به، donc لهنا حبني نعمل normalement count A. فما fonction باهيه في ال Excel تقول لك هذايا واحد، هذا واحد، هذا واحد، هذا واحد. donc اي case فيها نقولوا احنا حاجه، مثلا نعطيكم exemple. به، نقولوا count A، oups، count A نتاع هذوما ثلاثه، تعطيني ثلاثه. علاش؟ خاطر هذيا فيها حاجه، هذيا فيها حاجه، وهذيا فيها حاجه، ماهمش فارغين. par contre كان نعمل count A تاع 3 cases فارغين باش يعطيني صفر. donc اي case فارغة ماهوش باش يحسبها. donc انا ناخذ les 3 cases هذوما، فما كعبه برك اللي هي فيها valeur، donc باش يعطيني 1 برك. donc ال count A تحسب لك les cases اللي فيهم information. donc انا لهنا juste normalement لازمتني نعمل count A نتاع هذوما الكل، وكالعادة في بلاصة ما نعمل BW نعمل CO باش نمشي للاخر نتاع التابلو، ومن بعد نعمل هكا، نهبط ونعمل coller ويطلع كل شيء صحيح. donc هذايا مثلا حاجة simple على الاخر. علاش؟ على خاطر maîtrise les fonctions وفاهم السؤال شنو هو طالب مني. donc les fonctions لازم تجربهم كعبه كعبه، وكما قلت لكم ال tutoriel هذا بالذات يعلمك les fonctions اللي تستحق لهم في ال compétition. les fonctions اللي باش تستعملهم في ال Excel في ال compétition بالذات ما همش des Excel، ما همش des fonctions باش تستعملهم في الخدمة généralement. donc فما حاجات لازمك تتعلمهم Excel competition specific، تلقاهم الكل هنا. OK، donc هذوما هاني قلت لك عباد عندهم برشا expérience في ال Excel وربحوا des compétitions ولا وصلوا لل finale نتاع ال compétition الكبيره، يفسروا لك في كل شيء. انا تعلمت منهم وهاني توا في niveau باهي. alright، نعطيكم exemple اخر. هذايا مثلا هنا وين نجموا نستعملوا fonction avancée اخرى اللي هي كان شفتوها في slide اسمها XLOOKUP. donc كيما قلت لك مثلا انا في ال order هذايا، شنو هو ال order time؟ كي نغزر للتابلو هذايا، هما les orders نتاعي وهو ال order time. كيفاش نطلع اني هو ال order time نتاع order هذايا 1786؟ نعطيكم exemple يا سيدي، حبوا احنا نطلعوا ال order time نتاع 6 9 11. نجم انا هكا بشوية بشويه، 6 9 11، نمشي لهذي، هاي هذا هو ال order time اللي حاجتي بيه. نجم نعمل له copier، نجي لهنا نعمل له coller، boum، صحيح. اما اقعد عاودها الكعبة كعبه، ça prend beaucoup de temps. donc انا شنو نعمل؟ نستعمل fonction، نمشي نلوج على هذايا ال order هذاك في التابلو هذايا، في ال array هذايا، ونفيكسيه بال F4، ومن بعد نحاول نخرج l'équivalent نتاعو اللي يمشي معاه فرد سطر في ال order time، ونفيكسيها زاده ونعمل entrée، نهبط اللوطه ونكوبي ال fonction الكل، boum، كل شيء شي مريقل. هذه هو كيفاش ال compétition تصير. معناتها انت عندك فكرة نتاع fonction، نتاع نقولوا احنا algorithme، number of steps ب des fonctions اللي يوصلوك لل résultat اللي حاجتك به. نجمو ناخذ one last example اللي هو مثلا what is the maximum wait what is the خلينا نعمل هذه: what is the maximum number of orders placed in a single day؟ one order consists of one order ticket. What is the maximum number of orders placed in a single day؟ bon، هذا شوية كاسح. donc يحب يقول لك هو لهنا فما ايامات مختلفين، كنت نجم تلاحظ فما le 30 ومن بعد تولي le 29 ومن بعد تولي le 28. donc انا نحب نحسب كل نهار قداش تعاود من مره. نجم انا نهز نكوبي، oups، نكوبي التابلو هذا الكل، نهزو ال file اخر ونعمل unique. OK، ونعمل count if نتاع هذا الكل، وهذه ال criteria نتاعي، معناتها chaque fois le 1 جانفي يظهر في التابلو اللي عندي احسب واحد. donc باش يحسب لي 1 2 3 4 5 6 7 حتى كيش يوصل للاخر بالكل. قول هذا مثلا قديش هذوما؟ برشا يا معلم، ايه برشا. المهم نعملوا entrée، تطلع لي 294. donc النهار نتاع 1 جانفي 2024 ظهر 294 مرة، ولا plutôt فما 294 order صارت في le 1 janvier. OK، ونعملوا ال fonction هذه على كل شيء، وبعد حاجتي بال max. donc نعملوا max، ال max هو 332 et du coup je pense هذيك هي 332 وهذيك هي ال réponse الصحيحه. donc هذه مثلا exemple نتاع كيفاش تعمل شوية modeling، شوية بالكل. هذوما هما انواع les questions اللي يجموا يجيوك في ال compétition على فكره، مع شوية pratique، مع برشا pratique. تنجم تولي باهي على الاخر. وعلى فكره، وهذه انا نخدم في حاجة déjà خدمتها، donc سهلة بالنسبة لي. كي تبدا في ال live competition واول مرة ترى question، اقسم بالله ترى الدنيا كحلة، ما عادش تفهم حتى شيء، حتى les questions simples ساعات تدخل بعضك وما تعرفش شنو تعمل. donc قد ما تبدا à l'aise، قد ما تكون pratiqué، قد ما عندك confiance، قد ما تبدا محضر روحك mentalement، قد ما اسهل باش تشارك وت compéti وتربح. donc c'est vraiment partie منها skills و partie منها mental، كيما je pense كيما les sports الكل. OK، donc كملنا ال live demo. توا في الاخير بالكل حاب نشكركم، ميرسي خاطر حضرتوا. وهذه كيفاش نقولوا احنا you join MECC، انه تمشي لل portal هذايا باش تطلع لك حاجة كين هكا. une fois ظهر لي تمشي لل MECC، خلينا نشوفوا .college sign up. تجي لهنا، لازم تقول ان انت you're gonna sign up as a university student مثلا، تحط اسمك، تحط الايميل، تحط الايميل نتاع ال Exprep اللي هو بيتو يكون نفس الايميل، وتحط ال fac اللي انت منها مثلا. وكان انت ما تلقاش ال fac نتاعك حط other. voilà، هذا شنو تعمل. ومن بعد تعمر كل شيء وتحط submit و c'est bon، توا you are signed in وعندك تنجم تحل ال portal هذايا وين تنجم تبدا تصب في ال cases وتبدا تحل فيهم بالكعبة بالكعبة وتنجم تشارك في ال monthly rounds. donc it's very simple، it's very easy. et finalement، مرة اخرى، كان ما دخلتش لل WhatsApp group، بربي scan ال QR code توا و join the WhatsApp group، وغاديك تو ن partager معكم les liens المهمين الكل، كيف ما ال sign up link، كيف ما ال Excel portal link، كيف ما شو اسمهم ال playlist على اليوتيوب اللي لازمك تبدا تتفرج فيهم. وكما قلت لكم شباب اللي عملوا ال form، you will need at least 5 to 10 hours of practice. و déjà نقولوا احنا اللي قاعد يتفرج تو في اليوتيوب ووصلت لهنا، برسمي je te félicite على خاطر انسان motivé على الاخر. وبرسمي I wish you are one of the people اللي يوصلوا لل finale السنه، خاطر it's possible. juste الحكاية بينك وبين ال finale c'est vraiment برشا خدمة وبرشا pratique وبرشا motivation. انا كي سمعت بال compétition هذيا راني تحمست على الاخر، و surtout كي شفت l'effort اللي قاعدين يحطوا فيه باش يعملوا compétition بال qualité هذيا، بالرسمي راهو I can only say حاول اعطيها 100% تاعك، على خاطر اللي قاعدين ينظموا في ال compétition هذيا بالذات برسمي عباد تحفونين، وتنجم تحس هالحاجة هذيا. والعباد اللي تشارك في les compétitions الاخرين نتاع les professionnels راهم ياسر باهيين، وال community مزيانه على الاخر، ونحب تونس تولي ça fait partie من ال compétition هذيا. وعلاش ليه يوليو فما نقولوا احنا national competitions في وسط تونس، يكونوا ça fait partie من ال big MECC competition اللي تصير في امريكا كل عام. OK، so we can really take it to the next level. هاني قلت لكم مش معروفة وراهي compétition باهيه، وقد ما نخدموا في تونس قد ما معناتها عندنا فرصة باش نوصلوا لل finale. OK، so yeah، توا نجموا نعمل partie Q&A. مازالت لنا ربع ساعه، sorry خذيت ربع ساعة زايدة وانا نحكي برشا ونهتري برشا. donc اللي عنده سؤال ولا اللي خلى سؤال في les commentaires، I can check them now. و vas-y، اللي عنده question يحب يسالني حاجه، vas-y. اهلا ماكلاين. يعطيك الصحة على ال présentation، بالرسمي bénéfique على الاخر وواضحة. اما juste عندي question، juste تعرف ال rythme نتاع القراية نتاعنا في تونس، معناتها في ال fac كيفاش كان فما معناتها تعطينا suggestion نتاع انك à part الصيف، خاطر انت وقت اللي عطيتنا calendrier نتاعها تبدا من جونفي حتى لسبتمبر، اللي هي نحو كانت ال 3 mois نتاع ال vacances نتاع الصيف باش تكون في وسط القرايه، معناتها عرفتك باش تسي قرايه بال examen ات وزيد باش تخدم معناتها في ال compétition هذا، ويبدا عندك but باش انك تكون classé parmi les 10 premiers، معناتها باش انك توصل. كان فما suggestion نتاع plan باش تخدم به وكل، et merci. باهي، OK، سؤال مزيان. donc de un، عشان باش نقول لكم نعتذر منكم اللي عملت ال présentation دي مخر شويه، خاطر we're already halfway through ال compétition تاع السنه، فهمت؟ c'est déjà معناتها vraiment اللي باش يوصل يترشح السنة لل finale ولا demi-finale، يعني it's a magical thing، معناتها حاجة اسطورية في 5 شهور pratique برك. mais تبقى كان انت تحب توصل السنه، خاطر عندك صيف، donc تنجم ت investi وقت. وزيد الحاجة l'avantage الثاني اللي قلت لك عليه انه كونه احنا في donc ولا فما شوية community، donc كان باش توحل في حاجة تلقى مع شكون تحكي، وهذيك généralement الحاجة اللي ت motiver ك ولا تخليك تحب تقدم. خاطر انا نوحل في حكاية كان ما نلقاش ليها réponse من النهار نهارين الجايين، c'est bon نبطل، ما نقعدش، ما نشدش، ما نكبش صحيح، فماش علاش، فهمت؟ donc الا اذا انا نقولوا احنا ممن على الاخر بال big prize. به، كيفاش ت pratiquer ولا كيفاش تحسن من روحك وانت عندك برشا قرايه؟ c'est vraiment it's really time management. وكيما اللي قلت في story ات. How much are you willing to invest من وقتك باش تتحسن في ال Excel ولا باش تشارك في ال compétition هذه؟ انا peut-être السنة عكس برشا تلامذه في ال fac، حطيت برشا وقت من وقتي، يعني من free time نتاعي، نحط نترن على ال compétition هذه. كانوا عندي devoir ات، كانوا عندي lectures، وكانوا عندي lessons، اما زاد نحب نمشي نقعد في المكتبة في الوقت الفراغ نتاعي، نحط نترينا ونتعلم ووحدي زاد. معناها vraiment نحل vidéo YouTube طوله نص ساعه، نتفرج في ال case ونحاول نخدمه بشوية بشويه، على خاطر كانت عندي vision اني نمن اللي بالرسمي مستقبلا نجم نوصل لل finale ونلقى روحي في امريكا وقاعد نشارك في واحدة من اكبر les compétitions les étudiants، وهذه اخر عام peut-être في حياتي نكون فيه étudiant. Donc واو، مازال لنا 15 دقيقة. OK، parfait. Donc هذاك علاش شاركت. معناتها كيفاش تنظم وقتك؟ انا قلت لك تستحق على الاقل كل جمعة بين 5 10 سوايع وانت تترينا في ال Excel، تحل تتفرج في ال tutorials، تحاول تخدم شويه، تفهم شنو هما ال functions. peut-être اسهل الحكاية لو كان جيت في نطاق club مثلا، انت تبدا قاعد في داركم، تعرف اللي كل نهار السبت من نقول احنا من 10 ل 12 فما club تاع Excel، تمشي لدار الشباب في حومتك، تمشي تحضر في présentation، تبدا تترينا مع اصحابك وتروح، فهمت؟ احسبها هكا، كيما عباد تمشي تترينا 5 séances في الجمعة باش تعمل بدن، انت قاعد تترينا presque 3 5 مرات في الجمعة باش تعمل مخ في ال Excel باش تشارك في ال compétition هذه. Donc مادامك انت سالتني السؤال نتاع قداش تستحق وقت ولا كيفاش تنظم وقتك، الحكاية مربوطة اولا قداش انت motivé وقداش ترى الحاجة ذي فيها مصلحة ليك انت. كان ما تراش في المصلحة وكان ما تراش في ال big prize، قد ما باش تنفستي وقت it's not worth it بالنسبة ليك. mais كان ترى الحكاية ذي worth it، باش مخك شوية يقول لك قد ما نحط effort قد ما نلقى، قد ما نحط effort قد ما نلقى. وراني راهو شاركت في برشا des compétitions في حياتي، في الحاجات كيف ما هكا، معناتها تجرب هكا فازات و des hackathons ولا حاجات تاع des étudiants. هذه من الاقلية وين عندك accès لل the best of the best وتشوفهم كيفاش يخدموا وكيفاش يخموا ويشاركوا معاك تخمامهم. معناتها انت بينك وبين نقولوا احنا the big prize، انك توصل لل finale ولا ال demi-finale تاع ال Excel السنه، c'est vraiment خدمه. يعني قداش مستعد تسمع وتتعلم وتابزوربي من العباد اللي déjà واصله وتشوف ال tutorials نتاعهم وتنجاجي معاهم في des conversations، قداش من وقت تعديه على ال Excel وانت تخدم. هذا هو معناتها compétition نتاع قد ما تخدم قد ما تلقى، اللي هي حاجة vraiment راهو نادره. برشا des compétitions يبداو subjectifs على الاخر، نتاع القي شعر، اعمل فيديو، c'est est-ce que عجبت ال judges ولا لا. لهنا it's objective، est-ce que تنجم تسولفي في وقت record وتجيب اكبر احسن note ولا لا. معناها كانه devoir نتاع maths هذا، قد ما تخدم قد ما تلقى. Donc هذه هي الحاجة اللي خلتني نكون motivé. وسامحني طولت عليك، mais في الاخر باش تلقى الوقت وتوفق بين قرايتك والحاجة هذه، c'est vraiment est-ce que انت motivé وترى حاجة تحط لها حاجة كبيرة ولا لا. كان لا، it's not worth it. كان اي، it's worth it وباش تلقى روحك مستعد تضحي وعلى حساب حاجات اخرين في حياتك. OK، يعطيك الصحة، عايش. You're welcome. اهلا احمد، انا juste عندي question خاطر كنت نقرا في تونس وسنة خرجت في فرنسا، يعني est-ce que كي نشارك باسم تونس ولا باسم ال fac تاع فرنسا؟ Yeah، unfortunately كان شفت انا اسمي محطوط بحذا اسم بريطانيا واسم ال fac اللي نقرا فيها، donc العالم ولا البلاد اللي بتشارك فيها حسب ال fac اللي تقرا فيها، مش حسب ال nationalité نتاعك. يعني كانك enrolled في fac فرنساويه باش تشارك باسم فرنسا، وكانك enrolled في fac تونسية باش تشارك باسم تونس. واضح، يعطيك الصحة، عايشك. Quick question، انا تو عندي MOS Excel Associate، حبيت نسالك est-ce que worth اني نكمل ناخذ ال other certificates اللي عندي حق فيهم يعني من ال fac، ولا نقرا بال supplied curriculum اللي عطيته لنا انت؟ هذايا بهدف انك تحضر روحك لل compétition؟ Yes. به، انا ما نعرفش ال certificates اللي سميتهم تو، الحق ما عنديش فكرة عليهم. اما نعاود نفكرك بحاجة اخرى، اللي نعاود نفكرك بحاجة déjà قلتها، تعديت عليها مرور الكرام يمكن في ال présentation، اللي skills اللي باش تعلمهم لل compétition pas forcément يتصبوا في skills اللي تستحق لهم professionnellement راهو في خدمة نهار اخر. معناتها ال Excel فيه برشا حاجات، فيه برشا نقولوا احنا use cases، تستعملوا برشا حاجات، تستعملوا لل analyse de données، تستعملوا لل modeling، تستعملوا لل visualisation تاع ال données نتاعك. فيه برشا use cases اللي ال compétition وحدها ماهيش باش it's not gonna cover all the use cases. اما اهم حاجة تتعلمها ولا تستنفع بها من ال compétition هي ال rapidité، وانك تفهم معناتها les fonctions المهمين في ال Excel، وكونه تنجم تولي انسان vraiment that can model very quickly و very easily، وما تحلش في حاجات اللي 99% من العباد ما ينجموهمش. Donc باش تحضر ال compétition استعمل ال resources اللي عطيتهم لك. تحب انت تربح certificates، vas-y، go ahead، it's good for your CV or it's good for your LinkedIn، اما not necessarily it's gonna help you with the competition. معناتها what's gonna help you for the competition هو ال competition resources وال tutorials على اليوتيوب اللي عندهم علاقة بال compétition، مش حاجات broad، okay؟ Okay، thank you. تو باش نحاول نبارتاجي معاك l'écran، شنو نوريك حاجة اخرى باهيه على الاخر في ال compétition هذيا، اللي فما cases تو نبارتاجي معاكم في الواتساب group، وين تنجم تقوي في ال vitesse نتاعك، تولي تستعمل ال Excel بطريقة rapide على الاخر. So what are the steps وكيف نجم نوصل في stage باهي في ال période القصيرة هذه؟ سندا به. Donc تبدا بال tutorials اللي بعثتهم لك. فما يعني كيفاش تبدا؟ تبدا تحل ال tutorials تاع ال beginners على الاخر، تتفرج في tutorial، تطبق اللي تعلمته، تتفرج في ال tutorial الثاني، تطبق اللي تعلمته، تاك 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 تاك، كل يوم كل يوم تعمل two tutorials، tutorial زوز ثلاثه. مع الوقت تقوم الصباح مثلا ولا العشية، okay كملت ال tutorial البارح بعد ما شفت الفيديو وصلفيته مره، يجي نحاول نعمله توا وحدي، خلينا نشوفوا شنو نجم نعمل، وحلت عاود شوف ال tutorial، وهكاك تقعد تبراتيك، à force de répéter تلقى روحك وليت باهي. معناتها c'est vraiment كيما l'entraînement، كيما sport، تبدا من الاول صعيبة وبعد because you practice a lot تولي سهله. Can you participate without a team؟ And what is the prize for winning first place in Las Vegas؟ First prize إذا ما حكيتش فيها، first prize 5000 دولار، second prize 4000 دولار، كي توصل finalist تربح 1000 دولار automatiquement. One last thing حبيت نشاركه معكم هو الفاز هذه. Okay، لهنا مثلا تنجم تشوف case نتاع يعاونك تخدم على ال Excel بطريقة rapide. Donc تحط اسمك مثلا وتبدا تتحرك بال Excel shortcuts اللي تتعلمهم في ال tutorial، اللي هي شد هنا طول control، نمشي على اليمين، نطلع لفوق، على اليمين، لفوق، على اليمين، ويقول لي sum the three numbers above. كيفاش؟ يقول لي كيفاش؟ اعمل alt و equal في ال clavier نتاعك. Donc انا تو نعمل alt equal. بربي لحظه، عندي فاز لازم نركحها. Always show ribbon. نعمل alt equal وننزل control entrée، تتحسب لي ال somme. Okay، بعد نتحرك، يقول لي هنا اعمل sequence، يقول لي اكتب ال fonction هذيا، donc نكتبها 1 5، boum، نتعداو للي بعده. يقول لي change the cells ال highlighted الكلهم to number 1، donc I highlight them وبعد ننزل 1 ونعمل control entrée. Donc نجربوها، control shift، I highlight everything، égal 1، control entrée، boum. بعد يقول لي sum up الواحد الكل. باش نعمل حاجة ذي نعمل alt sum و control entrée ونتعداو للي بعده. يقول لي اعمل sum لل numbers هذوكم الكل، donc نعمل هكا somme، ومن بعد نطلع للتابلو هذايا ونهايلايتيه، ومن بعد نقعد نتبع في ال steps اللي يعطيني فيهم. À force de répéter نلقى روحي تعلمت نعمل في الحاجة هذيا. Donc لهنا I highlight ال blanks، نعمل égal 2 ونعمل نفس الفازة control entrée، c'est bon، كلهم ولاو اثنين. بعد تقول لي اعمل sequence تاع 6، نعمل sequence 6 ونعمل entrée، تحل ال level اللي بعده. لهنا يقول لي اعمل auto sum، لهنا تعمل copier، تبع ال tutorial اللي عندك، تعمل A alt HBT، تعمل thick border، وهكا نكونوا كملنا في 177 ثانية. طيب اجا نعملوها بوقت record، اسرع ما نجمو نعملو. نمشيو لل instructions. بعد برشا pratique انا مثلا نجم نخدمها هذه الكل في وقت record من غير ما اصلا يعطيني ال instructions، من غير hints، نعرف les fonctions، نعرف شنو السؤال باش يكون. Donc نجم انا نخدمها هذه في وقت record. نعمل ال somme نتاعي، نعمل ال sequence، نعمل égal 1، نعمل ال somme، نجي لهنا somme اخرى، نهايلايت هذا الكل، نعمل F5، بعد blanks égal 2، نجي لهنا نعمل sequence 6، نجي لهنا نعمل ال somme، نهبط بال shift، نعمل control D، نسميها ذي Go Excel. هذيا نعملوها pourcentage، هذيا هو فلوس، هذيا نعملوها date، هذيا alt HBO، نسطروها من اللوطة، هذيا نسطروها الكل، هذيا thick border، هذيا نحيو ال border من اصله ونعملو copier لهذيا، وهكا كملتها في 46 ثانية. Donc voilà، هذا يقولوا احنا شو معناتها، كنت عامل 177 عملتها في 46 ثانيه، عندي بينالتي واحد برك، عملتها في 56 ثانيه، معناتها عملت غلط. Donc هذه مثلا حاجة لازم تبراتيكيها برشا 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 باش توصل تولي rapide et efficace في ال Excel، واللي هذه حاجة تعاوني على الاخر في ال competitions. معناتها ظهر لي احسن وقت عملته هنا 28 ثانية ظهر لي، ولا حاجة كي هكاك، ما نستحضرش، mais في 30 ثانية en tous les cas. Donc voilà، هكا وصلنا normalement لاخر ال présentation. كان مازال عنده شكون question، vas-y، sinon شو نقول لكم؟ merci beaucoup اللي حضرتوا، وباش نوقف ال recording. Donc voilà، ال keyboarding challenge هذايا يعاونك تولي اسرع، اسرع برشا. معناها انا خدمته هذايا ظهر لي اكثر من 50 مره، نعاود كل يوم شوية شويه، فهمت؟ C'est vraiment هذه الحاجة اللي خلتني نولي rapide. Juste كان نجم بلي تبعث لنا ال lien تاع ال groupe، خاطر ظهر لي نجمش ندخل. وكهو، donc merci اللي حضرتوا. Join the WhatsApp group كانك تو مازلت تتفرج على اليوتيوب، mais نصور ما فماش برشا عباد تتفرج في الدقيقة الاخرى، mais هذا هو. Thanks for watching and bye bye. يعطيك الصحة.